طيب يلا نكمل. كنا لسه بنتكلم في ده وده كان سعره تقريبا 245 يعني حوالي 250 او 249. طبعا مش بتكلم في سعره بس هو قيمه مقابل سعر ما اداليش حاجه، ما ادانيش اي نتيجه، فعمري ما هشتريه تاني خالص خالص خالص. انا كنت جايباه بسبب الكسل بس، يعني مش عايزه بجد يعني ايه ان انا اجرب. اصلا كنت فرحانه بكام غسول عندي كده مبسوطه بيهم، بس الانسان دايما نمرود كده، يقعد يتنمرد على الحاجه اللي عنده لحد ما يجرب ويعرف ان هو ايه، يبطل نمرده بقى. فده بالنسبه لي مش هشتريه تاني. طيب، من ضمن الحاجات برضو خلاص كده احنا خلصنا الغسولات. هنخش بقى على حاجات صغيره كده. آم، في مرطب كنت انا قلت لكم عليه شعر قبل كده اللي هو اسمه زنكو دير. بصوا، زنكو دير طبعا دوت بالزنك، في يعني معروف ان هو واضح من اسمه يعني بالزنك. وطبعا الزنكو ديرمو دوت عباره عن لوشن خفيف كده. طبعا الابليكاتور بتاعته مش عجباني. بصوا، هو خفيف وكل حاجه و... وترتيبه يعني ايه، معقول يعني ضعيف لمعقول، تمام، على قد ايه اللي هو بيوعد بيه. ولكن الابليكاتور بتاعته مش عجباني، بتنزل كتير او بتنزل قليل، ومثلا بدوخ على ما بنزل منه. دي حاجه. تاني حاجه، اتفاجئت بعد فتره ان هو فتره مش كبيره، انا ما ركنتوش ولا حاجه، يعني اتفاجئت ان هو قلب بقى فيه حبيبات كده. عمرك شفتي لوشن يقلب سكراب؟ اهو ده قلب كده، وانا مستغربه جدا جدا هو ازاي قلب كده، ومش هستعمله تاني ولا هجيبه تاني. دلوقتي بستعمله على رجليا دلوقتي او ايديا زي ما انتم شايفين. من ضمن الحاجات، بصوا هو طلع كتير فمش عايز يتشرب. بصوا، هو طبعا اصلا ده يعني مش عارفه بقى هو كان مركون عندهم في الصيدليه ولا ايه، لان هو ما غابش عندي لدرجه ان هو يبوظ ويعمل حبيبات اللي انا بكلمكم عليها دي. ولكن هو مثلا كان بشرتك ملتهبه، هو اصلا معمول لو بشرتك ملتهبه، بشرتك احمرت، عملت سكراب مثلا وبشرتك التهبت لاي او شيفنج او كده، بتحطيه للبشره المتهيجه، البشره المحمره، البشره الحساسه، الكلام ده كله الاحمرار، فبيظبط لك الدنيا. فانا مش هجيبه تاني، انا خلاص لقيت بدايل تانية، وكمان بعد ما احبب كده خلاص انا هشتريك تاني. ليه بقى؟ ما انت اصلا طلعت بلح. خلاص. ده برضو اللي هو ده. بص انا هوقف شويه الكاميرا لان مش ايه المنظر ده، مش عارفه. فده بالنسبه لي يا جماعه خلاص قلت لكم مش هشتريه تاني ابدا ابدا ابدا، خاصه ان انا لقيت ليه بديل حلو، بدايل حلوه يعني. وانتوا عارفين ان انا بنت من الزمن الجميل، يعني برجع للزمن القديم زي ما انا قلت لكم قبل كده، رجعت للجليسرين بقى والكلام ده كله. ولو مثلا عايزه استعمل كريم تب او حاجه، انا جبت موندو عجبني والحمد لله مريحني. طيب ايه تاني؟ عايزين نتكلم على التنتات دي، التنتات الفاشله دي. بصوا، حتى بتاع شجلام طلع فاشل جدا جدا. يا جماعه معلش الكريم لسه لازق في ضوافري. ده لونه ضعيف جدا جدا، لما تحطيه على شفايفك لون ضعيف جدا جدا، بينشف الشفايف. طبعا الانواع دي برضو انا كنت جايباها من السعوديه بصراحه، واعتقد هي موجوده في مصر برضو. كان الواحد باين ب 12 ريال حاجه كده. طبعا بينشف الشفايف جدا، لو حطيتيه هنا بيعلق ويعلم، يبقى منظرك فظيع، تفضلي ساعه كده على ما تشيليه. ما بيديش اللون، يعني شوفوا ده عامل ازاي، لونه عامل ازاي، ما بيديش لون حتى بينك. ولا دوت برضو لونه ضعيف جدا جدا. اكتر حاجه اللي هي بتضايقني منه ان هو بينشف جدا الشفايف وبيعلم بيعلق. طبعا دي مصيبه اصلا، خاصه لو انت خارجه مستعجله ما انتش فاضيه بقى تفضلي ايه تعملي الحركات بتاعته دي عشان تصلحيه. اللي برضو الاختراعات القذره، من الاختراعات القذره جدا جدا، اللي هو الجيلي تنت ده. مش عارفه ليه اخترعوه بصراحه، وسوري كلمه على كلمه قذره دي بجد بجد. يعني مثلا انت ما بتيجي تحطي، بصوا يعني مش عارفه، عمركم شفت حاجه بتتحط كده؟ طبعا انا كنت حاطه منه، شوفوا تجيبي في هنا تاني علم هنا ومش عارفه اشيله بقى. بصوا، بصوا. طبعا بتلاقيه بقى ايه ان هو برده بيعلم وبيعلق، وبعدين اكتر حاجه بقى بيفرول، تحس ان في كانك عامله سكراب كده، السكراب اللي هو الجيل اللي هو بيفرول ده. فطبعا اختراع فظيع هو. وده ده كنت جايباه من السعوديه تقريبا ب 25 ريال، وده كان من مصر هنا ب 70 جنيه حاجه كده، تمام. فطبعا الاختراعات دي عمري ما هجيبها تاني ابدا ابدا. جيلي تنت اختراع فاشل. طيب من ضمن الحاجات برضو بودر الاسنان، اختراع فاشل جدا جدا، ملوش اي. دي كنت جايباها من السعوديه ملهاش اي لازمه. ودي كنت جايباها من مصر، هي اسمها ماجيك. كنت جايبه برضو علبه سودا كده برضو، برضو من مصر. ما بيعملوش اي حاجه خالص يا جماعه. بتغسلي بيهم يعتبروا زي معجون سنان ضعيف، برضو بيعمل رغوه كده لما تحطيه على فرشه السنان، بينظف اي نعم تنظيف، بس تنظيف زيه زي معجون السنان او اقل. بس بقى بلس ان هم مضرين للسنان، بيضعفوا طبقه المينا، بيضعفوا الاسنان. الكلام ده كله فمالهمش لازمه. البودره الوحيده اللي ممكن انصحك بيها هي بودرة ايفا سموكرز، بصراحة جربتها وعجبتني، فانت ممكن تجيبوا من دي. وماركة مصرية بقى، ومعمولة بطريقة حلوة وشيك يعني، لكن دول من مصانع تحت بير السلم اعتقد يعني. فمالوش لازمة ان انت تجيبيهم. انا كنت جبتهم برضه عشان كانوا طلعوا ترند، وقلت اجربهم زي ما اي حد بيجرب.
عمري ما هاجيبه من تاني ابدا. ممكن اجيب ايفا سموكرز كانت عندي بس خلص، هاجيبها تاني. والبودر دي يا جماعه بتستخدموها مره او مرتين في الاسبوع فقط لا غير، ما تكتروش عن كده عشان طبقه المينا والسنان بتاعتنا ايه غاليه. ماشي. من ضمن الحاجات برضو المرطب ده كان من لونا، وطبعا كان طالع ترند فظيع قوي. طبعا انا جبته. هو يا جماعه يشبه الفازلين. الفازلين بالنسبه لي اصلا يعني انا جربت كل المنتجات ما عدا الفازلين، مش بجربه. ليه؟ الفازلين يا جماعه اصلا هو بيقول لك ان هو مشتق من مشتقات البترول، يعني الكلمه لوحدها اصلا تخض. فطبعا الفازلين لما بجيبه بحطه على شفايفي بجد بجد بيركب لي قشره على شفايفي. لو انا عندي قشر صغير كده بيكتر لي القشر. احطه هنا بحس ان هو عامل طبقه عازله كده. لو اي مثلا حاجه البطانيه او اي حاجه انا متغطيه بيها بلاقي بشرتي ايدي بقت جافه. يعني بحس ان هو مش بيمتص، الجلد مش بيمتصه، بتبقى حاجه عازله كده وخلاص. فطبعا عمري ما كنت بجيبه. فما جبت ده بقى كانوا بيقولوا عليه بقى شعري وكده يعني، فجبته لقيته نفس ملمس الفازلين. بصوا يا رب يطلع بس. طبعا برضه انا مخلصاه الحمد لله. الحمد لله بقول لكم النتيجه بمصداقيه جدا جدا. بكون مخلصه الحاجه لاخر قطره. بصوا بصوا فازلين خالص اهو. انا المنظر ده بيجيب لي ايه يعني، فوبيا كده منه. يعني بحس ان هو انا شفتك كده يبقى انت مش هترطب ولا تعمل اي حاجه خالص. ماشي. انا احطه بس كده اني مش عارفه اوديه فين يعني. فطبعا ده برضو ايه، بحب بزوده مثلا على سكراب، على اي حاجه اللي بحطه على رجلي، لكن على شفايفي او على وشي لا طبعا استحاله. طيب من ضمن الحاجات برضو اللي هي طالعه ترندات برضو اللي هي ايه، السيرامات اللي هي نياسياميند والريتينال والريتينول والكلام ده كله والهيالورونيك اسيد. ما مش بقتنع باي حاجه خالص غير الهيالورونيك اسيد. بجيبه في الصيف كمان مش دلوقتي. طيب يا جماعه ده كنت جايباه من السعوديه، ماركه معروفه جدا جدا اللي في السعوديه عارفين يا جماعه. بصوا. وفي اللي هو يعني ايه مكتوب ايه، مكتوب نياسياميند سيرم 5%. يعني 5% دي نسبة حلوة جدا جدا. ومع ذلك هو ما عمليش اي حاجه خالص، واستعملته كتير برضو يعتبر فاضل له حته صغيره خالص كده. ما عمليش اي حاجه، بلح جدا جدا. المنتجات بتاعت دي الجديده دي الجديده اللي هي ريتينول، نياسياميد مش هجيبه. ممكن اجيب زي ما قلت لكم الهيالورونيك اسيد، الحاجه الوحيده اللي مقتنعه بيها بنسبه والله مش كتير برضو بنسبه 20%. هجربه. بجربه يعني على طول، دايما عندي دايما عندي. آم، فايه في المنتجات دي لا انا برجع زي ما أنا قلت لكم للقديم، والقديم ماشي معايا حلو. الجليسرين، اللي هو الكريمات القديمه حلوه قوي معايا يا جماعه. طيب ايه تاني كان طالع ترند اللي هي الجواشة. انا كنت جايباها من شي ان يا جماعه، برضو براند حلوه وسلستيل وحلوه يعني. ولكن انا مش مقتنعه بيها. انا بعمل بيها وكل حاجه يعني. بص ممكن اقعد اعمل بيها كده، بس هي ايه عايزه مداومه وعايزه يعني، وقاعد اعمل بقى اللي هي الحركات بتاعتهم دي كده، واقوم جايه منزلها كده، واللي هو مش عارفه الليمفاوي، التصريف الليمفاوي والكلام ده كله يعني ماشيه ودارسه فيها يعني، او بمعنى اصح قاريه عنها كويس وبستعملها. بس انا حاسه ان هي جامده شويه على البشره، ويعني انا حاسه ان ايدك وصوابعك ممكن يقوموا بالدور، لكن الجواشة صعبه جدا على البشره. ممكن كترها يعمل ترهلات، واصلا كتر المساج عموما يعمل ترهلات. فانا بالنسبه لي ايديا يا جماعه ربنا خلقنا ايدينا نعمل بيها وخلاص. وخلاص على كده حلوه قوي قوي. والمساج يا جماعه بيتعمل مره او مرتين بس في الاسبوع. انا ضد ان انت تعمليه كل يوم، لا ممكن يجيب نتيجه عكسيه ويعمل ترهل في البشره. طيب من ضمن اخر حاجه عايزه اتكلم فيها وعامله ترند جامد قوي، كان ترند جامد جدا جدا. والبنات بقى اللي هم يقعدوا يقول لك الغسول الزيتي والكلينزنج اويل ولا مش عارفه دبل كلينزنج. طبعا الكلام ده كله بلح وعنب حاجات كتيره قوي يعني، بطيخ اصلا. قسما بالله العظيم يا جماعه يعني اختراع فاشل. وطبعا دي البراند اللي هي المعروفه اللي هي سنتيلا. وطبعا انا بقى انت عارفين انا بشغل مخي، فرحت جبت حبه صغيرين. دول كانوا ب100 جنيه تقريبا العينه دي. وطبعا عملت مره واثنين وثلاثه واربعه وخمسه، فاتفاجئت ان هو بتفضلي تعملي احتكاك جامد جدا جدا جدا. بتفضلي تعمليها بقى كده بقى عشان ايه، تطلعي الرؤوس البيضاء والرؤوس السوداء والرؤوس الخضراء بقى. ما هو بيقعد يقول لك بيطلع كل الرؤوس اللي في العالم يعني. فعملت كل الكلام ده ما عمليش اي حاجه خالص، بل بالعكس لهب لي بشرتي الاحتكاك الجامد. لان انا بشرتي حساسه، لهب لي بشرتي. لقيت بعد يوم او يومين كده في حبوب كده طالعه لي، وانا اصلا بشرتي ما بيطلعلهاش حبوب من الاعداديه الحمد لله. ما عنديش كلمه حبوب دي الحمد لله. حتى في الفترات الخاصه للبنت ما بيطلعليش الكلام ده كله. وبعدين بعد ما تستخدميه بتضطري ان هو تحط عليه ميه الاول وهو يقلب حليبي كده، وبعدين تستعملي بقى اللي هو ايه الدبل كلينزنج. تغسلي مره تانية بغسول رغوي او مش جل يعني، بحيث ايه تنضفي تنظيف عميق. ولقيت بشرتي اتحسست واحمرت ونشفت وطلع حبوب والتهبت يعني. اختراع فاشل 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 جدا. انا احطه على اي حاجه، مثلا لو انا عندي اي سكراب او اي حاجه كده كزيت يعني، ان هو يبقى ماده بس تخلي السكراب بيمشي على الجلد بدل ما يعمل لي التهاب. تمام زي ما قلت لكم عشان مش هرميه. فكل الحاجات دي يا جماعه رب بس تكونوا ايه استفدتوا من الفيديو ده.
وانا كلمتكم عن كل حاجه انا جربتها وما عجبتنيش خالص خالص خالص، وهي واخده ضجه عالميه. فاضل بس اللي هو ايه، نسيت الاسكنول ده، طبعا كان معروف زمان. ده انا كنت جايباه يا جماعه، هو كان يعني هو كبديل للميسلر ووتر او التونر، اللي هو بيشيل الحاجات اللي لما تيجي تنضفي الميك اب بتاعك وكده، طبعا في القطنه بيطلع بلاوي واحنا عارفين يعني. ولكن اكتشفت ان هو مليان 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 كحول، وكله مواد مش مفيده للبشره، زي الحاجات اللي احنا بنجيبها بقى، الميسلر ووتر اللي بتاعت الايام دي، اللي هي زي ستارفل او ليفز او الكلام ده كله. فانا بالنسبه لي بقيت بس بمسح بيه اعزكم الله الشوزات فقط لا غير، للشوزات بس لحد ما يخلص. لكن هو بلح بلح جدا، او هو النتيجة يا جماعة بتغشِّك، هو فعلًا بينضّف لِك بشرتِك جدًا، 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 لكن هو مليان كحول، يعني فبالنسبة لِك عشان كده باقول لِك إن هو بلح يعني، أو ما ينفعش تستخدميه ولا تحطيه على بشرتِك جد خالص، خالص أبدًا يعني. ف لو سمحتوا بعد إذنكم تعملوا لي لايك حلو، تعملوا لي لايك وكومنت حلو. والفيديو ده والله العظيم طويل جدًا، جدًا، وده تاني مرّة أعمله، صوّرته قبل كده ولقيت التصوير مش حلو، وعملته تاني مرّة قبل، يعني دي كده تاني مرّة، فتعبت جدًا، جدًا، حتى نفسي رايح. هاروح أعمل بقى مثلًا ساندوتشين كده والّا 3، والّا كل طبق رز كده مع حتة فرخة، لإن أنا خلاص حاسة إن أنا هفتانة، أقسم بالله من الكلام هفتانة. ماشي؟ بعد إذنكم يا جماعة لازم تعملوا لايك بعد إذنكم، وتتابعوا صفحتي. باقول لكم حاجات حلوة وبكل مصداقية، وبعد تجربة كبيرة، كبيرة، كبيرة جدًا يعني، مش باقول لكم أي كلام كده وخلاص. يا رب بس الريفيو ده يكون عاجبكم، ولو حد يعني كلامي يناسب تجارب حد، اكتبوا لي في التعليقات بس. واشوفكم على خير إن شاء الله في الفيديو اللي جاي. يالّا مع السلامة يا حلوين.